اول شيء مرحبا. ميكانيك بصير مع الكل، واعطال بتصير مع الكل، ليك شفت قديش صار في اعطال هلا. بالمبدا هيدا رح نعتبرها هالسنة كانت تمرين، وسنة الجاي الله راد بتكون احسن واحسن باذن الله. بدي اول شيء اشكر FRTC والصيفي طير وديبار وسيرفو شيشة بار بترون. بدي اتشكر ستار ماكس طير وجو حايك وكل الشباب اللي ساعدوني، شكر كتير كبير لهالتنظيم الحلو. Mm-hmm.